القاضي من يدخل بتفاصيل راح يوقع ببعض الأخطاء، وهذا اللي وقعت عبد الله العامري. خلصت الجلسة وصار سخط شعبي. لا لا، ماكو سخط شعبي، سخط القادة السياسيين، لا شعبي ولا طلعت مظاهرات ولا واحد اعترض. مو هي وين يطلع مظاهرات؟ اي ولا سخط شعبي، سخط لا معارفنا ومعارف الاخرين قالوا هذا شنو القاضي؟ سخط القادة السياسيين واتباعهم. هسه ما يخالف، يلا هم على حشايته. إيه؟ القادة السياسيين. إيه؟ لانهم قاعدين يتربصون للمحكمة. إيه لا، مو هسه القادة السياسيين هم المن يمثلون، غيرهم كل واحد وعنده جمهوره وعنده قاعدته. مو يمثلون احزابهم. يومين جايبيهم يمثلون احزابهم يا اخوي. ماشي، هسه لا تدخلنا بالسياسة. إيه؟ هي غير سياسة، محكمتكم هي سياسة. لا لا لا، مو سياسية، وهذه شغله قضائية وقانونيه، وشوف الموازين والمتخصصين بالقانون يعرفوها. لكن اقول لك فعاد بالليل سوينا، ردنا نتدارك الامر. رحنا أنا والقاضي رائد جوحي رئيس قضاة التحقيق، المدعي العام منقذ الفرعون، والقاضي محمد العريبي الله يرحمه. احنا شقق كنا قاعدين بالخضراء قريبين.